هلا خل ابو زيد. هلا برمضان. إيه. ويا موليالي يا هلا برمضان، ويا موليالي يا هلا برمضان، ويا موليالي هلا. رمضان كل عام وانتم بخير، رمضان الخير والبركة علينا وعلى عراقنا الحبيب، ويا رب نعمه الامن والامان ان شاء الله يا رب، ويا رب يحفظ ناسنا واهلنا وعوائلنا ان شاء الله، ويديم المحبة بين عوائلنا واهلنا يا رب يا رب يا هلا، ويحفظ قناة التغيير لان تنقل الحدث بما هو. منين نجيب هاي الطاقة الايجابية الحلوة؟ منكم الله انتم تنقلوها توصلوها للمواطن. تعطي توصل بويا عم جمالك يا لغز يا حسن ياسر، الرمش يقتل واذا ما قتل ياسر نخيت القال صبرا آل ياسر ترفع لنا قناة التغيير هيك جاه عمار وسمية. الله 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 نسمع، خلينا نسمع ابو ذي يتلخ ويرموك. ايه عدوان الغدر بسهام الغدر يرموني ويرموك، وبحرب حطينا بزعلك ويرموك، ادور عليك بالكندي ويرموك، قالوا لي النغل الاعظميه خذت تكتك وجيت وراك وشفتك حبك ورطة شي يفكني وشفتك بس والله اللي يوصل لخدك وشفتك اقص شفايفا على الشيب بي يا روحي. الله يسعد قلبك ان شاء الله. خلينا نحكي شوي عن القهوة. ايه قهوة، اريد اذوق قهوتك. ايه حلو مر وسط ساده وسط شوكليت بالفستقيه. إيه. جربها مرة وشوف ترجع علي. يلا ساده ووسط شوكليت طعمه الخرافي. الله. كل من شربها وراح صحنا عوافي عوافي عمي يا روح دوم. ساده وسط ساده. الله يسود وجه عدوك ان شاء الله، إن شاء وكل من يعادي العراق الله يسود وجهه يا رب امين يا رب. بس عمو ليش ساده؟ حتى الله يحلي ايامك، ليش ما اخذت وسط؟ خبل. ألف عافية. مثل وجهي يا روحي يا بعد روحي. طيبة طيبة. الله يعزك يا عمري. اي خفيف وما ثقل فد يوم نومي. وحبيبي برتقال بطعم نومي. اقول له اخترب خايب، قال لي no me مثقف من قريز يرد علي هجم بيته. شلونكم يا روحي؟ حبينا نسالك شنو هذا الجمال؟ يخبل يخبل. لا تخجلني جمالك يا لغز يا حسن ياسر. يقول شخلص يا فرح وش وقت شفتك وتطوخت بغرامك حين شفتك مريض انا ودواي برشف شفتك تصل لشفاي واشفى من المنية. الله هو اللي باوع بوجهك غير دخيل الله تقول عيد ضحية 4 ايام. يبا لا انا صاروا اصدقاء بعد انتهى الموضوع طبعا. الله لا لا ما عندنا عنصرية احنا. لا ذكور نقول ذكور لا ابوي لا. احكي لي هاي الاجواء ولا الشعر والله الكريم الاجواء برمضان هنا ببغداد غير، لا باوروبا لا بفرنسا لا بايطاليا لا بالامارات، يشهد الله الاجواء البغداديه خاصة قبل الفطور بشوية. شوف الدولمه جت منا، كبه جت منا، اليابسة جت منا، فد شيء اجواء بغداديه مو فد شيء والله. شوف هسه احنا قاعد نمشي تقريبا منا لهنا، شوف حتى هدايا يعني الكرم العراقي، الكرم العراقي تستاهلون كلش حلو صراحة. يعني والله تستاهلون دائما من نروح لاي مكان وحتى من يجون، يعني حتى احنا شفناهم يمكن خليجي 25 لما كرم العراق ماكو احد ماكو ما واحد. رمضان كريم عليك علينا وعلى هاي القناة التغيير لوقفتك هاي شكرنك شكر خاص شكر خاص، ونصحك بعد للصاحب شكر خاص. شخص خاص الله بطينتك حط لك شكر خاص وانا كومة ملح ذبها علي يا روحي يا عمري. الله علينا وعليكم يعود ان شاء الله بالخير والبركة والايمان بجاه الحبيب محمد ان شاء الله. تحياتي لك وكل متابعينك. شكرا على القهوة. هلا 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 يا مرحبا. هلا هلا.